لاحظنا من دا تمشون الاسعاف فاتح الصفاره والاخ ما جاي ينطيه مجال، يعني اذا في حاله طارئة يجوز هاي الحالة الطارئة معتمدة على دقائق، صح لو لا؟ ليش ما تنطيه مجال ابو الاسعاف؟ مع العلم فاتح صفارة. ما يخالف يا اخي، المفروض تنطيه يعني مجال سائق الاسعاف. حاله طارئة بالسيارة، خلال هاي الحالة الطارئة تعتمد على لحظات، صح لو لا؟ فاحنا راح نتخذ اجراء بحقك. زين بس استاذ خليني اسال السؤال، ما شفت الاسعاف وراك؟ لا والله. ما شفت، ما ركزت عليه؟ لا. اها. زين فرضا يعني انت سايق وشفت الاسعاف يوم اخر، يعني هم ما تنطيه مجال؟ لا. يعني شلون؟ لازم أنطي مجال. لازم تنطيه مجال. السائق المفروض من يقود المركبة لازم ينتبه، لان باقل لحظة انت تسبب حادث، صح لو لا؟ قانوني، صح؟ صح لو لا؟ فانت بيجي حاله خالفت القوانين. اي والله. عدم الانتباه، هذا عدم الانتباه اكثر اسبقيه اكثر الحوادث سببها عدم الانتباه.